بسم الله. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه اجمعين. امين امين امين. بحبكم في الله. اتمنى من الله عز وجل ان تكونوا بافضل حال جميعكم. بشكركم جدا على تواجدكم في القناتين، قناه يور بيت وقناه بيوتنا بسيطه بس انيقه. بحبكم في الله جدا وبحب كومنتاتكم جدا جدا جدا. حتى الكومنتس السلبيه بتتحفني لانها بتضحكني. واغرب كومنت سلبي جالي انت عايزه تعبدي ربنا اعبديه لوحدك، مش لازم المقدمه دي كلها. انا مش فاهمه يعني ايه لما اطلع اصلي على النبي صلى الله عليه وسلم يزعل حد. يا حبيبتي لو انت مش عايزه تصلي عليه ما تشوفينيش اصلا يعني اصلا مش عايزاكي في قناتي. يلا انت سوري، يعني انت داخله لي قناتي كانك داخله لي بيتي، تتعاملي بالكيفيه اللي انا عايزاها. ماشي تمام. الكومنتس اللي يجي لي يا بنات او يا جماعه في نقد بناء على دماغي من فوق، في هلس وكلام سوري ما انزل الله به من سلطان، مش عايزه صاحبه اصلا او صاحبته اصلا. لما واحده تدخل تقول لي عايزه تعبدي ربنا بلاش المقدمه الطويله دي، اعبديه بينك وبين نفسك. احنا مش لازم نسمع ونشوف الكلام ده. دي خلاص اطلعي يا حبيبتي من القناه، اقفلي الفيديو نفسه. انت مزعله نفسك ليه؟ اوعى حد يزعلك اقسم بالله. بحبكم في الله. صلوا عليه صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه اجمعين. عباده. اللهم اجعلنا من اهل القران وخاصته. اللهم اجعلنا ممن يصلون عليه فيصلى الله عليهم ليوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. ده اسلوبي مش هغيره. انا فاتحه القناه اول هدف بفضل الله عشان اخد حسنات. يكفيني كل حد بيصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وقت ما بقول الحمد لله بتوصلني حسنات. انا مش محتاجه ازيد من كده. انا مش فاتحاها ربحيه فقط، لا انا فاتحاها دعويه بفضل الله. جزاكم الله عنا خير الجزاء. ندخل في الفيديو على طول وجايبه لكم حاجه مهمه جدا، ومن ضمن الحاجات بفضل الله اللي مش هتلاقوها عند حد. الحاجات دي بفضل الله، يعني هذا من فضل ربي. احنا اتكلمنا عن القمح وشقيق القمح، وقلت لكم هنتكلم عن النخاله باستفاضه وسايباها في النهايه لان دي سبحان الملك اقلهم يعني هي مش اقلهم كفاءة، اقلهم سعر، بس اكثرهم كفاءة، اكثرهم استفادة، اكثرهم اي حاجة، بس اقلهم اهتماما واكثرهم اهمالا منا. وبالعكس اللي يعرف دي اقسم بالله ما هيسيبها خالص. النخالة او الردة بالبلدي. اولا عشان نمسك حاجة كده، تخيلوا معايا، تعالوا نمسك حباية القمح دي اهي. الحباية دي اذا كانت باينة اهي، يعني حبة واحدة منها، انا قصدي الحباية دي ماشي. الحبة دي وحدها بتنقسم الى كالاتي. سبحان الملك 9% نخالة، 9% من وزن الحبة نخالة اللي هي الردة. طيب 3% مادة ازوتية. 3% من وزن او من حجم حبة القمح دي مادة ازوتية. هنتكلم على كل حاجة بالتفصيل، معلش الفيديو هيكون طويل شوية بس مفيد جدا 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 لأبعد مدى. بفضل الله مش هتلاقوا الكلام ده صدقوني الا من رحم ربي. 3% مادة ازوتية. 4% الروجين. الروجين ده او الروجين ده سبحان الملك كائن حي لا يموت، يعني من بداية القمح او الحنطة من ايام سيدنا يوسف عليه السلام الى الان وهي مادة حية. تخيلوا نفس المادة كل ما بتلاقي تربة رطبة او شوية مية بتغذي نفسها بنفسها فتتكاثر، فهي مادة واحدة سبحان الملك منذ ان بدأت حبة القمح او بدأت في الخلقة الى الان، يعني من كام تلاف سنة. سبحان الملك بجد يعني. فده تقسيمها يبقى 9% نخالة من حبة القمح من وزنها، 3% مادة أزوتية وهنتكلم عنها باستفاضة وبالتفصيل، 4% الروجين اللي هي الكائن الحي الذي لا يموت بفضل الله ويتكاثر ويكثف نفسه بنفسه وباقي إلى الآن. اتبقى كده كام؟ يبقى 3 و4 7 و9 يبقى كام؟ 16 يبقى اتبقى 4% من حبة القمح النشا خالص اللي هو الدقيق الأبيض. طيب يبقى تاني الدقيق الابيض يعادل 84% من الحبه، وزن الحبه. طيب الدقيق الابيض ده من ضمن سموم البيضاء.
سمول بيضاء، الدقيق الابيض، الملح الابيض، السكر الابيض، دقيق ابيض، سكر ابيض، ملح ابيض، ده سمول بيضاء. للاسف احنا بناخد الدقيق الابيض اللي هو النشا اللي هو 84% من وزن حبة القمح، ونسيب الاستفادة الكاملة في النخالة، نسيب المادة الأزوتية اللي هي وزنها 4% منها، نسيب 3% قصدي، نسيب الروجينا اللي هي وزنها 4% اللي هي أصلا حية لا تموت، كائن حي لا يموت. طب الكائن حي لا يموت ده فيه ايه؟ أولا النخالة فيها 6 فيتامينز، 6 فيتامينز لوحدها كده. طيب فيها طبعا الروجين والمادة الأزوتية، ده فيه ايه؟ فيه نسبة حديد عالية جدا جدا لأبعد مدى، وكل ده موجود في القشرة يعني في النخالة دي. يبقى دي فيها 16% من وزن حبة القمح. طيب رب العالمين قال عز وجل: وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. طبعا الحديد قوة وبأس شديد وفي منافع للناس. منافع للناس اللي هو ده بقى الفيتامينات والحديد والمعادن والكلام ده مفيدة جدا جدا لصحة الإنسان، مفيدة جدا لكل للنمو العقلي والأعصاب والكالسيوم وكل حاجة. مادة بناءة بفاعلية بشكل لا تتخيلوها. ماشي تمام يا حبايب قلبي، ناخد حاجة منها، وأسفة على الإطالة بس دي رسالة لازم أبلغها. النخالة زي ما قلنا فيها 6 فيتامينز، طبعا B1 فيتامينز، B1 B2 B6 B12. في بقى الفوسفور ده ما شاء الله مسؤول عن بناء الدماغ والأعصاب، وطبعا بالنسبة للطيور للبيض وقشر البيض والتقصيب البيض وهكذا. في الحديد ده مسؤول عن الدم وحيويته وتقوية الجسم وبناء الجسم يخليه قوي. مسؤول عن في الكالسيوم فيتامينز، والكالسيوم يبني العظام ويبني الأسنان ويبني طبعا البيض بالنسبة للطيور وهكذا. بالنسبة للأرانب طبعا مضر للبن جدا جدا للأمهات. في السيليكون ده بيقوي الشعر بالنسبة للإنسان والريش بالنسبة للطيور، ومسؤول عن الجلد بالنسبة للحيوان. سبحان الملك، هو علم يعني علم الإنسان ما لم يعلم. فيه اليود ده لتنشيط الغدة الدرقية، واليود طبعا والفوسفور والكلام ده بالنسبة للطيور عشان البيض والإخصاب والتزاوج، يعني كل ده بفضل الله حاجات طبيعية 100%. في البوتاسيوم والحديد والصوديوم والمغنيسيوم والمنجنيز، كل ده بيسهل عملية الهضم وامتصاص الطعام، بيعالج الامساك وفي نفس الوقت بيعالج الاسهال. طب ازاي المعادله دي من الرده دي او من النخاله دي. اولا احنا بالعلم الحديث، مع ان ده النبي صلى الله عليه وسلم قال عنها احاديث، كافة احاديث كتيره يعني، بس بالعلم الحديث ان احنا بنحط الرد على الزبادي عشان التخسيس، وفي نفس الوقت بنيه الجسم، يعني عشان لما بنخس لا اله الا الله بنضعف شويه، فده مسؤول عن بنيه الجسم مع الزبادي، تقوم تديكوا طاقه بدون دهون، يعني من الخلاصه من النهايه. طيب اول بدعه ابتدعها المسلمون بعد وفاه النبي صلى الله عليه وسلم هي نخل الدقيق، اللي هو عزل القشره دي اللي هي النخاله دي عن الدقيق. النبي صلى الله عليه وسلم ما كانش بيعملها اطلاقا. تمام يا حبايب قلبي. معلش عفوا البرد بقى وعمايله. الحديث الشريف اللي بيوضح ده، ان هو في حديث شريف سألته سهيل بن سعد او سهل بن سعد، فقلت له: هل اكل النبي صلى الله عليه وسلم النقي ده اللي هو الدقيق الخالص بدون النخالة، اللي هو الطحين المنخول يعني؟ فقال سهل بن سعد: ما أكل النبي صلى الله عليه وسلم النقي منذ أن ابتعثه الله عز وجل، يعني منذ أن بعثه الله عز وجل إلى أن قبضه الله إليه. طب سبحان الله، يعني طب ماذا كان يفعل؟ هل كان ينخل الدقيق؟ قال: ما نخل الدقيق وما كنا نعمل بالمناخل حتى توفي الرسول صلى الله عليه وسلم. طب ماذا كنتم تفعلون في القمح أو الدقيق أو الحنطة أو أيا كان اسمها، كل ده مسمياتها؟ فقال: كنا نطحنه ثم مش ننخله بقى، ننفخ فيه في الرياح، يعني بمعنى أصح كده يتعمل كده
فالهايش يمشي، وده الاستفادة تستنى. حاجة ربانية علمية روحانية تحفة. تخيلوا بسم الله ما شاء الله يعني. فكان يتعمل كده، الهايش يمشي اللي هو ما فيهوش استفادة، ورب العالمين يبقي ما تبقى منه استفادة فيأكلوه كما هو. طبعا طالع الايام دي او من زمان يعني، اللي هو العيش السن اللي هو الدقيق الاسمر اللي هو بالرده اللي هو الصحي جدا. ادخلوا اي بلد او سافروا اي بلد اجنبي مش هتلاقوا فيها دقيق ابيض، هتلاقي الا بقى العيش الفين والكايزر والحاجات دي. بس احنا بنتكلم على العيش الصحي في المطاعم الفخمه اللي هو العيش السن، العيش الاسمر. طيب بالنسبه لايه؟ احنا اتعودنا ان احنا ناكل لا اله الا الله، ناكل الدقيق ونسيب الرده. طب الرده دي ما احنا ممكن نستفيد منها، يا اما بتعمليها بتضيفيها على الدقيق يعني زي ما كنا بنعمل زمان، يا اما كده كده احنا بناكل الطيور، وزي ما اتفقنا الاستفاده اللي بناكلها الطيور بنستفيد منها. تمام يعني مرجعنا ليها. طيب هنعملها ازاي؟ اولا هي بتتغلي يعني بتتعمل زي الشاي الكشري زي ما اتعودتوا معايا، بتبقى تحفه جميله جدا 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 جدا. الماء بتاعها فظيع ملوش حل. شرب له الطيور جميعها، سواء ان شاء الله عندك كتكوت عمر يوم حطيها له، حطي له الميه دي. طيب بالنسبه لدي بتتعمل كالاتي، حطيها زي ما هي كده وزي ما هعمل معاكم، وضيف عليها بقى كل اللي عندك، اي حاجه عندك من بواقي الاكل اهو يا حبايب قلبي. ده بواقي الاكل هخلطها عليه وعادي خالص ياكلوها بالف سلام. حبيباتي اهوت. طبعا احنا بنحطها للبط بس، لا هي بتتحط لكل الطيور يا جماعه، اقسم بالله. حتى الفراخ البيضه لو عمر يوم فرخ ابيض او ساسو بتحطهم، بتغليها لهم وتحطها لهم زي ما احنا متعودين. بتديهم دعم قوي، بتدعم جسمهم، بتبني جسمهم قوي قوي جدا لابعد مدى. لو ما عندكيش يا حبيبه قلبي اشتري عادي. هو الكيلو انا مش عارفه بكام، لان انتوا عارفين جاي لي الغله ما شاء الله، وجاي لي مشتقاتها وكل حاجه يعني. انا بوصي عليها وبتجيني والحمد لله بفضل الله، ربنا يوسع علينا جميعا. الحاجه قدامكم اهيت، هحطها لهم عشان الفيديو طول قوي. بسم الله اهوت. هحط لهم بقى واحط منها نفس النظام للفراخ البلدي وللحمام. عندك اي طير حط لهم. بحبكم في الله، نتمنى ان شاء الله نتواصل فيديوهات جديده وجميله زيكم، والسلام عليكم. يا رب صل على النبي وسلم عليه، خلي دعايا ولا